سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان الله. دوستوں